اللهم اجعله لنا في القبر مؤنسا، ويوم القيامة شفيعا، ويوم القيامة شفيعا، وفي الجنة رفيقا. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا العمل به يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وكريم تحب الكرم فتجاوز عنا. وهذب أخلاقنا، ووسع رزاقنا، ودارك بالجبر منك انكسارنا. أنت ولينا ومولانا. اللهم إليك نشكو ضعف قوتنا، وقلة حيلتنا،